Bonjour mes chers élèves. Dans cette vidéo, on va parler du chapitre 3, cycle de développement chez les plantes. Donc, ce chapitre est dédié au tronc commun sciences. Dans l'introduction, le cycle de développement, ou bien ce qu'on appelle cycle de vie, est caractérisé par l'alternance de la fécondation et la méiose. Il est défini par deux phases, phase haploïde et phase diploïde. Phase haploïde de la méiose à la fécondation, phase diploïde de la fécondation à la méiose. Donc je vais expliquer en arabe. Donc le cycle de développement أو ما يسمى دورة النمو أو دورة حياة الكائنات الحية. Donc هنا خاصة غادي نهضروا على لي بلانت. Donc il est caractérisé بتناوب جوج ديال الظواهر اللي شفنا في الدروس السابقة. أولا عملية الإخصاب ثم ثانيا الانقسام الاختزالي. Donc la fécondation et la méiose ce sont deux phénomènes اللي كتحدد لنا هاد دورة الحياة عند النباتات. وبالتالي بين لا فيكونداسيون إلى ميوز عندنا يا إما فاز أبلويد أو لا فاز ديبلويد. يعني فاز أبلويد إن إي فاز ديبلويد كنرمزو ليها بدوزين. دوك غادي نعاود نشرح لا ديفيرونس أونتر N et 2N يعني فاز أبلويد et diploïde أحادية الصيغة الصبغية وثنائية الصيغة الصبغية. On parle de N في الحالة اللي كتكون عندنا الصبغيات يعني بدون مماثلتها. يعني إلا خدينا واحد الخلية مثلا N إيكال A4 يعني عندنا 4 ديال الصبغيات غير متماثلة، يعني كل صبغي ما عندوش المماثل ديالو. ثم 2N إلا خدينا الخلية الأم مثلا ديال هاد الخلية N إيكال A4 يعني 2N إيكال A8. دونك 2N إيكال A8 يعني أن كل صبغي عنده المماثل ديالو، وبالتالي كنهضروا على أزواج صبغية. دونك هنا كنهضروا على ثنائية الصيغة الصبغية. بالنسبة لافاز أبلويد كنهضروا على لافاز أبلويد ملي كندوزو من لا ميوز فيغ لا فيكونداسيون، ثم فاز ديبلويد دونك العكس ملي كندوزو من لا ميوز la fécondation. Donc, comme problématique, on peut poser la question suivante: comment peut-on construire un cycle de développement؟ يعني هذا هو الهدف ديال هذا الدرس، نعرفوا كيفاش نصوبوا ولا نبنيو un cycle de développement ديال كائن حي أو ديال نبتة في هذه الحالة. Grand 1, cycle de développement chez les spermaphytes des plantes à fleurs. Donc les spermaphytes غادي نشوفوها في البداية اللي هي نباتات زهرية. دونك في هذه المجموعة ديال لي بلانت ا فلور عندنا جوج مجموعات، عندنا لي زونجيو سبيرم et les gymnospermes. Donc غنبداو مع لي زونجيو سبيرم. Pour construire un cycle de vie ou bien un cycle de développement خصنا نعرفوا ضروري المراحل اللي كتمر منها النبتة. دونك كما كتلاحظوا معايا هنايا عندنا النبتة عندما تعطي أزهارا، هذه الأزهار كتعطينا دي زونتيغ ناضجة ثم من جهة أخرى دي زوفير اللي خصها تكون ناضجة يعني تحتوي على لي زوسفير. دونك هنا عندنا لي غران دو بولان اللي هي كتجي من واحد الخلية أم دوزين يعني ديبلويد، ثم هنا عندنا الظاهرة الأولى ديال الميوز، ثم عندنا بولينيزاسيون دو غران دو بولان ثم لا جيرميناسيون ديالها. دونك غران دو بولان ابخي لا ميوز غادي تكون عندها ان أحادية الصيغة الصبغية و بيان فاز ابلويد. من جهة أخرى دونك بالنسبة للوفير على مستوى إذا تتطور بويضة اللي هي بطبيعة الحال كتجي حتى هي من واحد خلية أم دوزين اللي كتعرض لا ميوز باش تعطينا مجموعة من النواة ان إذن خاصة لوسفير إلي نوايو بولير اللي غادي يدخل في عملية الإخصاب أو ما يسمى دوبل فيكونداسيون. دونك هنا عندنا فيكونداسيون اللي كتعاود تعطينا هاد النبتة هادي. أبخي لا فيكونداسيون كنعاودو نرجعو الصيغة الصبغية دوزين. دونك إلا لاحظتو معايا هنا عندنا مراحل كتميز، يعني مراحل ديال الحياة ديال هاد النبتة كتميز بديفاز ان ومراحل أخرى بديفاز دوزين. دونك في هذه الحالة نتحدث عن صيغة أو سيكل دو ديفلوبمون اللي هي أبلو ديبلو فازيك، لأن عندنا تقريبا المرحلتين سواء أبلويد سواء ديبلويد تقريبا عندهم نفس المدة أو كتاخد واحد الحيز متساوي عند هاد النباتات. دونك لو سيكل دو في دي زونجيوسبيرم سو كاركتيريز بار لا ميم دومينونس كما قلنا دي دو فاز أبلويد. دونك عندها نفس أهمية يعني نفس مدة حضور ديالها خلال حياة هذه النبتة. دونك دو فاز أبلويد et diploïde N et
دوزين تقريبا نفس دومينانس. On parle d'un cycle digénétique haplodiplophagique. Donc يطلق على هذا لو سيكل digénétique haplodiplophagique. Donc بالنسبة لا كونستركسيون ديال هذا السيكل دو ديفلوبمون كنرسموها بهذه الطريقة هذه. دونك كنديروا واحد الخط واحد اللي كيعبر على ان. دونك كنهضروا على فاز ان. دونك هنا زدنا واحد اخر لان هنا دخول ديال امشاج، يعني المشيج الثاني، المشيج الاول مع المشيج الثاني كنهضروا على الليغاميت اللي غتدخل في عمليه لا فيكونداسيون باش تعطينا زيغوت دوزين. دونك هنا كندوزو من ان لدوزين. اذا في دوزين كما كتلاحظوا كنديروا دو فليش متقطعه ديسكونتيني. بوي هذا الرمز هذا كيعني لا ميوز صافين. دونك لا ميوز كنرمزوا ليه بهذا الرمز هذا. دونك عندنا بروميي ديفيزيون ديال الميوز ثم دوزيام ديفيزيون باش نحصلوا على 4 ميكروسبور. في هذه الحاله هذه كان 4 ديال الخلايا بينت. دونك 4 سيلول في بارتير دون سيلول مير. دونك نفس الشيء بالنسبه لا فيكونداسيون كنديروا جوج نقاط. النقطه الاولى غاميت مال باغ اكزومبل، النقطه الثانيه غاميت فيميل، ثم دو فليش اللي كيطلقوا باش يعطيونا زيغوت. دونك الرمز ديال لا فيكونداسيون. دونك بالنسبه لي زونجيو سبيرم عندنا لا فاز ان التي تحضر في لي غران دو بولان وكذلك في الساك امبريونير، ثم عندنا لا فاز دوزين اللي كتحضر اثناء التشكل ديال لي غرين، ثم في المرحله ديال التشكل ديال لي فلور. دونك في المرحله الثانيه chez les gymnospermes, le cycle de développement chez les gymnospermes est caractérisé par la dominance de la phase diploïde alors que la phase haploïde est réduite aux gamètes. On parle d'un cycle monogénétique diplophasique. Donc هنا العكس ديال les angiospermes les gymnospermes عندها la phase diploïde هي المسيطرة، هي الأكثر حضورا، وبالتالي هذا لو سيكل يطلق عليه اسم مونوجينيتيك لأن عندنا واحد لافاز هي المسيطرة، وبالضبط شكون فيهم ديبلوفازيك لأن عندنا ديبلويد هي المسيطرة، بينما أبلويد كتبقى ريدويت وغاميت، يعني لي غاميت فقط هي اللي كتاخذ ان، بينما باقي حياة النبتة كلها كتبقى صيغة صبغية ثنائية دوزين. دونك الرمز ديال هذا لو سيكل دونك كما كتلاحظوا فيها هاد لافاز دوزين أكثر حضورا. إذا كنديروا هاد المجال ديال دوزين كياخذ واحد المساحة أو واحد المدة أكبر مقارنة مع ان اللي كتكون محصورة فقط في لي غاميت كما كتلاحظوا معايا. دونك كما شفنا قبيله عندنا لا ميوز بوي عندنا لا فيكونداسيون. دونك غننتقلوا للكريبتوغام اولا ما يسمى نباتات سون فلور غير زهريه. دونك غادي نبداو مع لي زالغ. دونك لي زالغ سون دي بلانت سون فلور، وغنشوفوا المثال ديال فيكوس فيزيكولو اللي شفنا في الدرس. دونك لو سيكل دو ديفلوبمون شي لو فيكوس فيزيكولو est caractérisé par la dominance de la phase diploïde de zine alors que la phase haploïde est réduite au gamète. دونك الا لاحظتوا كتشبه حاله ديال لي جيمنوسبيرم اللي شفنا سابقا. دونك نفس الشيء كتبقى لك التمثيل ديال هاد دورة النمو متشابهة لأننا كنستعملوا نفس الرموز. دونك عندنا سيكل مونو جينيتيك ديبلوفازيك. دونك مونو لأن قلنا واحد لافاز هي المسيطرة، ثم شكون فيهم؟ دونك هنا عندنا لافاز دوزين دونك ديبلوفازيك. Chez l'aspérogère. Donc les algues دائما l'aspérogère, le cycle de développement chez l'aspérogère est caractérisé par la dominance de la phase haploïde alors que la phase diploïde est réduite au zygote. On parle d'un cycle monogénétique haplophasique. Donc هنا العكس ديال الفوكس. Donc l'aspérogère عندها الهابلويد هي الأكثر حضورا، la dominance ديال la phase haploïde، بينما la phase diploïde il est réduite هذه المرة au zygote فقط، يعني في البيضة فقط. إذا بالنسبة للرسم غيكون العكس ديال قبيله. دونك عندنا الخط المتصل هو الأكثر حضورا، دونك خط واحد، دونك فاز ان أحادي الصيغة السرية. دونك عندنا هنا بالنسبة للجوزين مختصر فقط في الزيغوت البيضاء أثناء تشكل البيضاء، ثم مباشرة البيضاء كتدخل في لاميوز باش تعطينا دي سبور. هاد لي سبور اللي كتطور باش تعطينا غاميتوفيت اللي كتبقى أحادية الصيغة السرية ان، يعني طيلة حياة هاد النبتة في انتظار حدوث الإخصاب مرة أخرى ثم الدخول في فاز دوزين اللي كما قلنا إلي ريدويت أو زيغوت فقط. دونك سيكل مونوجينيتيك أبلوفازيك شي لاسبيروجين.
Donc, غنمشيو للمثال الثاني chez l'ulve. Donc, le cycle de vie chez l'ulve est caractérisé par la même dominance des deux phases haploïdes et diploïdes. On parle de cycle digénétique. Donc, عندنا بجوجهم هنا عندهم نفس الأهمية. Donc, haplo-diplophasique. دونك نفس التمثيل ديال قبيله. دونك عندنا جاميتوفيت تشكل النبته المشيجيه يعني اللي كتمثل فاز ان، ثم عندنا سبوروفيت النبته المنتجه لي سبور اللي كتمثل لنا لا فاز دوزين، كتعطينا في الاخير لي سبور اللي هي ان اللي كتطور باش تعطينا دونك جاميتوفيت كتنتج لنا امشاج ان. دونك عندنا هنا دائما فيكونداسيون، ثم عندنا لا ميوز. دونك اون بارل دو سيكل digénétique haplo-diplophasique. Troisièmement, chez les fougères et les mousses. Donc, il est caractérisé par la même dominance des deux phases. Donc, on a 50-50. Donc, دوزين وإن كيهضروا بجوج بنفس الأهمية. دونك نفس الشيء بالنسبة للدوزين تتمثل بسبوروفيت، ثم إن تتمثل بالنبتة المشيجية جاميتوفيت. دونك كما قلنا بين لا فاز إن دائما ولا فاز دوزين عندنا fécondation ثم la méiose. Donc de la fécondation à la méiose on parle de phase douzaine, et de la méiose vers la fécondation on parle de phase N. Donc cycle haplo-diplophasique chez les fougères et les mousses. Donc en conclusion, dans un cycle de développement, la méiose assure le passage de l'état diploïde à l'état haploïde, alors que la fécondation assure le retour à l'état diploïde. إذا كما شفنا ديجا قلنا أن la méiose هو اللي كيعطينا la phase haploïde، وبالتالي ننتقل من لا فاز ديبلويد لا فاز ابلويد. دونك كتكون عندنا دوزين وبلا ميوز كندوزو لان. دونك بالنسبه لا فيكونداسيون العكس، كيكون عندنا ان ديال المشيج الاول زائد ان ديال المشيج الثاني باش نحصلوا على صيغه صبغيه دوزين في الزيغوت او لا لوف. دونك وبالتالي كيرجعنا لا فاز ديبلويد. دونك كخطط ديال هاد السيكل دو ديفلوبمون، اذا كما قلنا دونك ابخي غادي نبداو في لا فاز ديبلويد اللي كيكون يعني في النبته في الغالب، يعني النبته الاصليه والخلايا الام الاصليه اللي كتكون دوزين اللي كتعاد لا ميوز باش تعطينا الامشاج او الابوار في بعض الحالات، ثم اللي هي ان، ثم بعد ذلك كنحصلوا على امشاج اللي كتدخل في عمليه لا فيكونداسيون. دونك كما قلنا ان بلس ان باش كنحصلوا على لوف او لا زيغوت دوزين. دونك كنهضروا على فاز ديبلويد وهكذا. دونك عندنا cycle de développement, une phase diploïde et une phase haploïde. Donc merci pour votre attention mes chers élèves. Donc à très bientôt avec le 4e chapitre. N'oubliez pas de liker, partager et surtout d'abonner. À bientôt.